السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه لا فيديو الجديدة اللي ان شاء الله غادي نديروها على ليسونس جيولوجي ابليكي او سورس مينير اللي معروفة بكاع ديما في لافاك ديال سيونسي تكنيك ديال مراكش. المهم بما انه بزاف من اللي شافوا لا فيديو الاولى عجبهم لو كونسيبت وطلبوا مني باش نبقى ندير دي فيديو بحال هادوك. دونك جي ديسيدي باش عاوتاني ندير واحد لا فيديو على هاد ليسونس هادي ديال الجيولوجي. ديك المره درنا بيولوجي، هاد المره نديرو جيولوجي ونبقاو هكا حتى نشوفو لي ليسونس كاملين اللي كاينين في لاي فيستي ديال مراكش ان شاء الله. المهم كيما العاده غادي نبداو بلو كونتوني بيداغوجيك ديال ليسونس، نشوفو عاوتاني لي موديول اللي كيتقراو فيها باش تكون عندكم واحد ايديا على الناس اللي كيفكروا باش يديروا لا ليسونس، تكون عندهم واحد ايديا على شنو غادي يقراو باش يشوفوا واش سون انتريسي بهداك الشيء ولا لا. المهم لو بروميير موديول في لي 5 هو الميتالورجي دي سيليكات. المهم في هذا الموديول هذا غادي تشوفوا لي ديفيرون تيب ديال لي مينيرو سيليكاتي كو سو سوا في لي روش ماغماتيك في لي روش ميتامورفيك. غادي تشوفوا فيه دي زيليمون ديال كريستالوغرافي اللي غتكون ديجا شايفين في شي مينيرال. غتشوفوا فيه لي جروب ديال لا سيليس، لي فيلدسبات، لي فيلدسباتويد، لي بيروكسين، لي زونفيبول وكاع المهم هادشي غادي تكونوا ديجا شايفينو في ليسان، مي غادي تشوفوا هادشي اون ديتاي. غادي ديروا لي تي بي على لي سيستيم كريستالين، لي كريتير دي مينيرو المهم غتشوفوا بزاف ديال الحوايج وغاديروا دي زيكزارسيس دابليكاسيون في لو تي دي. ما بين لي بريريكوي ديال هاد الموديول هو لا جيو ديناميك انترن، يعني داكشي ديال اس ان، ديال جيو ديناميك انترن والكوسمو. يعني المهم داكشي اللي قراتو تما غادي تعاودو تحتاجو منو شي حاجه ثانيه بيان سور. لو دوزيام موديول في الاي 5 هو الموديول ديال البتروغرافي دي روش كريستالين. في هذا الموديول هذا غادي تقراو على الماغماتيزم والميتامورفيزم اون ديتاي، وغادي تشوفوا لي نوسيون ديال الجيوشيمي ديال الميكانيزم دو ديفيرونسياسيون ماغماتيك، لي سيري ماغماتيك. المهم هادشي اون ديتاي. والميتامورفيزم حتى هو غادي تعلموا فيه باش انكم تقدروا تكونوا كابابل باش تكلاسيو لي روش ماغماتيك en fonction de la composition minéralogique ديالهم، la texture ou composition chimique ديالهم et métamorphique. Voilà. Le troisième module هذا موديول ديال الجيولوجي ستركتورال. في هذا الموديول هذا غادي فيه شويه بحال داكشي ديال التكتونيك في اس 4، داكشي ديال الريولوجي، الميكانيك دي روش، لي فراكتور. المهم غادي تعلموا اناليزيو لي ديفورماسيون ديال لي ديفورماسيون اللي كاينين، l'analyse structurale ديالهم. غيحتاجوا فيه الجيو ديناميك انترن و اكسترن ولا تكتونيك حتى هي بيان سور حيتاش متعلق بها بزاف. فوالا هادشي اللي كاين في هذا الموديول هذا. لو كاتريام موديول عندنا هو لا ديناميك سيديمونتير. هاد الموديول هذا غادي تقراو فيه لي كونسيبت ديال السيديمونتولوجي، ديال البيتروغرافي، مينيرالوجي، جيوشيمي وكاع هادشي هذا. لا جيوشيمي ديال لي كلاس ديال لي روش سيديمونتير، وغادي تعمقوا شويه في لي ديفيرون بروسيسوس ديناميك ديال لا سيديمونطاسيون. لو سانكيام موديول هو الجيولوجي دو ماروك. هذا من ما بين لي موديول لي طوال بزاف في هاد في الاي 5 ولا في هاد ليسونس كامله. غتقراو فيه على لا ستركتور جيولوجيك ديال الماروك، كاع دوك لي ستركتور اللي كاينين، لونتي اتلاس، مثلا لا جيومورفولوجي ديال لونتي اتلاس. غتقراو على ليفوليسيون جيوديناميك ديال لي دومين ماروكان بوندون هادوك الحقب الزمنيه اللي الميزوزويك، سينوزويك اكسيتيرا. المهم هادشي اللي غادي تقرا عليه في هاد الموديول اون جينيرال. تيقول عليه هو موديول طويل بزاف وفيه بزاف ديال الحفاظه. وغادي يحتاجوا فيه الجيو ديناميك انترن وجيو ديناميك اكسترن بيان سور. يعني دوك لي نوسيون اللي كنتو قريتو في ونيس 1 و اس 2 غادي تحتاجهم في هاد الموديول هذا. الموديول السادس عندنا والاخر في الاي 5 هو الميتالوجيني اندوجين. هاد الموديول هذا غادي نقراو فيه على لي مينيرال ميتاليك في الميليو اندوجين، يعني في الداخل ديال الارض في اندوجين، ريلاسيون مع لا جيو ديناميك انترن وداكشي كامل، وكيفاش كيتكونسونطراو دوك لي مينيرو في داخل الارض، وكيفاش يعني البروسيسوس ديال هداكشي كامل.
دوزو دابا لي موديول ديال الاي 6. عندنا الموديول الاول اللي هو الميتالوجي اكزوجين والجيولوجي دي زيدروكاربور. هاد الموديول فيه بزاف بارتي كبيره منه ميتالوجيني اكزوجين. بحال هي بحال الميتالوجيني اندوجين، غير هي في الاكزو، يعني في الاكستيريور، في لا سيرفاس. بحال نفس الحوايج تقريبا. غير تقراو هاد المره على الكونسنتراسيون ديال المينيرال ميتاليك اون ميليو اكزوجين، يعني في لا سيرفاس ديال لا تير. وغتقراو على لا جيولوجي دي زيدروكاربور. جو بونس فيها جي 3 ديال لي سيونس ديال الكور. صافي. لو دوزيام موديول في اس 6 هو الجيوفيزيك. المهم هذا راه فيه بزاف ديال الفيزيك. غتقراو فيه المagnétisme terrestre، لي كارactéristiques ديالو، polarisation provoquée ou الميثود دو بروسكريبسيون الكتريك، الجرافيميتري. المهم هذا الموديول هذا غادي تستافدوا منه كيفاش مثلا تعرفوا على الحوايج اللي كاينين مثلا سو سول، مثلا داكشي اللي ليدرولوجيولوجي ولا لونفيرونمون. مثلا شي بلاصه مثلا بغينا نعرفوا واش فيها لي مينيرو، كيفاش كنعرفوا غير من لي زاباراي اكسيتيرا، يعني اللي كيعتمدوا على لي برينسيپ فيزيك. ولا شي بلاصه بغينا نحفروا، شي بلاصه شي بير بغينا نعرفوا البلاصه اللي فيها الماء اكسيتيرا. في هذا الموديول هذا كتخدموا بلي لوجيسيال ديال الجيوفيزيك، دي لوجيسيال انفورماتيك. المهم هادشي اللي نقدر نقول لكم على هذا الموديول هذا. الموديول الاخر هو لا جيوشيمي ليكسبلوراسيون جيوشيميك. المهم في هذا الموديول غتقراو على الجيوشيمي، كيفاش كنكلاسيو لي زيليمون يعني جيوشيميكمون، لا ريبارتيسيون ديال لي زيليمون في لي مينيرال في لي مينيرو، ولي لوا اللي كيجيريو هاد لا ريبارتيسيون. والمهم هادشي اللي غادي تشوفوا في هذا الموديول اون جينيرال. لي ديتاي حتى تقراو. دابا كنكونو سالينا مع لي موديول، كتبقى اخر حاجه اللي هي الستاج ديال البي اف او. كتمشيو كتقلبوا على ستاج في شي سوسيتي، كتختاروا واحد لو سوجي كتخدموا عليه، كتقادوا لو رابور ديالكم والبريزونطاسيون اللي كتبريزونطيوها في الاخر د العام دوفون واحد لي جوري، وكتاخدوا لا نوت ديالكم، وهكذا كتكونوا ساليتو الليسونس. بالنسبه للناس اللي غادي ياخذوا هاد الليسونس هادي، كيفاش فين يقدروا يخدموا مثلا؟ كاين بزاف ديال البلايص بحال او سي بي ديال الفوسفات كلشي عارفو، سيمونتوري د مراكش سيمار، السوسيتي ديال الجيوفيزيك، لي سوسيتي مينيير، لي لابوراتوار ديال لي زيساي ولا لي لابوراتوار بوبليك ديتود، لي بيرو ديتود تا هما جو بروجي مثلا، لي سيرفيس جيولوجيك هنا نيت مثلا في مراكش. وكاين بزاف ديال لي سوسيتي اللي يقدروا يخدموا معاهم لي لوغيا ديال الليسونس. بالنسبه لي ماستر اللي يقدروا يدفعوا لهم الناس اللي خداو الليسونس، كاين بزاف ديال لي ماستر. انا اختاريت لكم غير شي وحدين هنايا. كاين شي وحدين هنا في ديال مراكش، اكسبلوراسيون اي فالوريزاسيون ديال الجيو ريسورس، وكاين جوج اخرين في السملاليه، جيستيون سابليكي او ريسورس مينيرال، بحال السميني ديال ليسونس، يعني نفس لو دومين. كاين في طنجة جيو ريسورس انرجيتيك ريزيرفوار. وكاين بزاف ديال لي ماستر وحدين اخرين اللي ما حطيتهمش هنا، حطيت هادو غير دي زيكزامبل على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر. المهم شكرا حيت كملتوا لا فيديو حتى الاخر. جيسبر يكون هاد الشيء اللي درت في هاد لا فيديو نفعكم شي حاجه، وعطيتكم واحد ليدي جلوبال على هاد لا ليسونس هادي، وتكونوا خرجتوا بشي افاده. المهم شكرا. الا كنتو باغيين نهضر على شي سوجي اخر ولا شي ليسونس اخرى، ولا ما عرفتش اللي كان، قولوا لي في لي كومونتير، ولا الناس اللي عندهم المرتي تواصلوا معايا. المهم بون كوراج.